الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وبعد. أخي المستمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم إلى حلقة جديدة من برنامجكم لهذا أسلموا. حديثنا اليوم عن إسلام رجل متعدد المواهب، إنه سفير ألمانيا المخضرم في الجزائر ثم في المغرب، وهو الخبير في مجال الدفاع النووي ومدير قسم المعلومات في حلف الناتو، وهو أيضا حاصل على الدكتوراه في الحقوق من جامعة ميونخ، إضافة إلى كونه مفكرا موهوبا ومؤلفا بارعا ومحاضرا متميزا. إنه الدكتور فليفريد هوفمان، المولود في ألمانيا عام 1931، وقد نشأ في بيئة نصرانية، وانتمى في شبابه إلى جماعة مريانا الكاثوليكية، وكان من المواظبين على لقاءاتها الأسبوعية والمؤمنين بمعتقداتها النصرانية، لكن سرعان ما هجرها بعدما تبين له فساد معتقداتها وتناقضاتها مع العقل والمنطق والفطرة. لكن تجربته الدينية مع النصرانية أفادته، إذ عمقت يقينه بوجود الله وحتمية الوحي وضرورة الدين للإنسان، من غير أن تنجح في حل إشكال مهم عند هوفمان، ويكمن في تحديد ماهية الدين الحق من بين الأديان التي تدين بها الكيانات الإنسانية. في شبابه تعرض هوفمان لحادث مروري كاد أن ينهي حياته. قال له الطبيب: فليفريد، مثل هذا الحادث لا ينجو منه أحد، وإن الله يدخر لك يا عزيزي شيئا خاصا جدا. بدأت رحلة هوفمان في التعرف على الإسلام إبان عمله في القنصلية الألمانية في الجزائر في عام 1961، وذلك في عهد الاستعمار الفرنسي الجزائر، ورأى بعض المجازر في بلد 1,500,000 شهيد، ولذلك يقول: شكلت هذه الوقائع الحزينة خلفية أول احتكاك لي عن قرب بالإسلام الواقع، وقد لاحظت مدى تحمل الجزائريين لآلامهم والتزامهم الشديد في رمضان ويقينهم بأنهم سينتصرون وسلوكهم الإنساني وسط ما يعانون من آلام، وكنت أدرك أن لدينهم دورا في كل هذا. أراد هوفمان استكشاف هذا الدور للإسلام في حياة الجزائريين، فاقتنى نسخة من القرآن الكريم، وذلك كما يقول: لكي أعرف كيف يفكر ويتصرف هؤلاء السكان المثيرون للدهشة. بدأت أقرأ كتابهم القرآن، ولم أتوقف عن قراءته منذ ذلك الحين. إن سر صبر الجزائريين وثباتهم مكنون في قوله تعالى: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. خلال قراءة هوفمان لسور القرآن الكريم لبث طويلا يتأمل قول الله تعالى: ألا تزر وازرة وزر أخرى، آية رآها تعارض كل معتقدات المسيحية التي كان يعتقدها، إذ هي تنفي مبدأ وراثة الذنب بين أبينا آدم وأحفاده من بعده، وبذلك تدحض الآية معتقد الكفارة الكنسي الذي يزعم كذبا أن الله مكن اليهود من صلب المسيح ليكفر خطايا آدم وبنيه. وهذه الآية أيضا تزيف حسب هوفمان كل المعتقدات التي صيغت حول فكرة الخلاص، كتأليه المسيح والقول بأنه واحد من ثالوث أقدس. وتساءل هوفمان مستنكرا: الله يتعذب من أجل الإنسانية؟ أمر فظيع ومروع وتجديف وإهانة بالغة، أي لا يقبل هذا الكلام. كما لفت نظر هوفمان أثناء تجواله في الجزائر أن الكثيرين من فتيان البربر يحفظون القرآن غيبا أو يحفظون أجزاء منه، رغم أنه بغير لغتهم الأمازيغية. وأعجب منه مما لم يره هوفمان حين ذاك هو حفظ المسلمين الذين لا يفهمون العربية للقرآن الكريم،
ومن أراد أن يقف على عظم دلالته على حفظ الله لكتابه الكريم فليجرب حفظ مقطع في لغة لا يفهمها. هل يمكنك أخي المستمع الكريم أن تحفظ صفحة باللغة اليابانية أو الروسية أو غيرها من اللغات التي لا تعرفها؟ المحطة الثانية في اجتذاب هوفمان إلى الإسلام كانت ولعه بالفن والجمال، فقد زار أسبانيا ورأى جمال آثار المسلمين التي نقشتها خطوطهم وزخارفهم في المساجد والقصور. يقول: ألهمتني أعمال معمارية مثل الحمراء في غرناطة والمسجد الكبير في قرطبة، ألهمتني اليقين بأنها إفراز حضارة راقية رفيعة. قدم هوفمان لابن إلكسندر في ذكرى ميلاده هدية غريبة، قدم بحثا مختصرا ضمنه خلاصة قناعاته في الدين والفلسفة بما أوصله إليه عقله وضميره وفطرته، ودفع هذا البحث إلى دار نشر لطباعته، فأخبره مديرها المسلم أن كاتب البحث يعتبر مسلما إذا كان يعتقد بما كتب فيه، فقد كان في جملته متوافقا مع معتقدات الإسلام، وقد طبعه لاحقا تحت عنوان درب فلسفي إلى الإسلام. يقول هوفمان: كنت لسنوات بل لعقود منجذبا إلى الإسلام كالمغناطيس، لأنني ألفت أفكاره كما لو كنت عايشته من قبل. لقد وجدت أن الإسلام أصفى وأبسط تصور لله، تصور تقدمي، ولقد بدت لي مقولات القرآن الجوهرية ومبادئه ودعوته الأخلاقية منطقية جدا، حتى إنه لم تعد تساورني أدنى شكوك في نبوة محمد صلى الله عليه وسلم. ويلخص هوفمان بحثه الفلسفي فيقول: لقد وقفت خلال هذا الجهد على أن الموقف الفكري النموذجي لمعتنق لا أدرية يفتقر إلى الذكاء، وأن الإنسان لا يملك ببساطة الهروب من اتخاذ قرار بالإيمان، وأن خلق الكائنات التي توجد حولنا هو أمر قائم واضح، وأنه مما لا شك فيه هناك أعظم انسجام ممكن بين الإسلام والحقيقة الكلية. وهكذا أدركت وقد هزتني الحقيقة أنني قد أصبحت في خطوة وراء الأخرى بالرغم مني، ودون أن أكون واعيا بذلك أصبحت مسلما بمشاعري وفكري، ولم تبق لي سوى خطوة واحدة أخيرة، وهي أن أعلن إسلامي رسميا. نطقت بالشهادتين في المركز الإسلامي بكولونيا، واخترت لنفسي من بين الأسماء الإسلامية اسم مراد فريد، وأصبحت منذ ذلك اليوم مسلما، وهكذا بلغت مرادي. كان ذلك في صيف عام 1980 ميلادي. وينبه الدكتور مراد هوفمان قراءه إلى أن الإسلام ليس دينا جديدا على البشرية، بل هو إرث الأنبياء نبيا تلو نبي، وأنه الامتداد الصادق لما دعا إليه عيسى عليه السلام قبل أن يدخل بولس على دينه ما أدخله من انحرافات وتغييرات جذرية جعلت النصارى بولسيين بالحقيقة وليسوا مسيحيين، أي من أتباع بولس، ويرى أن الإسلام يخطو بالنصرانية من جديد إلى أصلها الصحيح، وأنه يوقفها على رجليها بعد أن كانت تقف على رأسها. لقد اختار هوفمان الإسلام لأنه الحياة البديلة بمشروع أبدي لا يبلى ولا تنقضي صلاحيته، وإذا رآه البعض قديما فهو أيضا حديث ومستقبلي لا يحده زمان ولا مكان، فالإسلام بحسب هوفمان ليس موجة فكرية ولا موضة، ويمكنه الاستمرار أي إلى قيام الساعة. قدم مراد هوفمان للمكتبة الإسلامية مؤلفات متميزة، بدأها بذكريات متفرقة عن الإسلام وعنون لها يوميات مسلم ألماني، وكتب تجربته في الانتقال للإسلام في كتابه الطريق إلى مكة، كما أنجز كتابه عن مستقبل الإسلام بعنوان الإسلام عام 2000.
أما الكتاب الذي أثار ضجة واسعة في الأوساط الإعلامية والحزبية الألمانية فهو كتابه الإسلام كبديل، ورأى فيه أن الإسلام هو الأمل الذي ترقبه البشرية للخلاص من آلامها وغصصها، وهو البديل الذي يستنقذ العالم عموما وأوروبا خصوصا من نكد النظامين المفلسين الشيوعية والرأسمالية. فالشعوب الغربية حسب هوفمان أصبحت موقنة ومؤمنة أن الحضارة الغربية فشلت في إشباع احتياجاتهم الروحية، وأدخلتهم في حروب طاحنة أكلت منهم الكثير بشريا وماديا، وكل ذلك يؤكد إمكانية أن يتحول المسيحيون إلى مسلمين، وأن تتحول الكنائس إلى مساجد إذا نجح المسلمون في تقديم الصورة الصحيحة لإسلامهم، فالنور يأتي دائما من المشرق. ويستشرف هوفمان المستقبل فيقول: ولا يخفى على المتأمل البعيد الرؤية أن يرى الزحف الإسلامي في القرن 21 مسيطرا ممكنا لانتشار الإسلام دينا لأغلبية البشر. إن الإسلام لا يطرح نفسه خيارا للمجتمعات الغربية، إنه بالفعل هو البديل الوحيد. وفي كتب هوفمان الماتعة لا يدخر جهدا في التعريف بالإسلام والذود عنه وتفنيد دعاوى شانئيه الطاعنين فيه زورا وبهتانا. وفي مقدمة هذه التهم بهتانهم بانتشار الإسلام بحد السيف، وهي فرية جرى إشاعتها بين الغربيين لإبعادهم عن الإسلام ولتعليل ظاهرة سرعة انتشار الإسلام في العالم. يردها هوفمان حين يذكر قول الله عز وجل: لا إكراه في الدين، فالإكراه يدعو إلى النفاق، والله يمقت النفاق. إذا كانت الأعمال بالنيات وكان المعول في الصلاح والإيمان على القلب، ولا يمكن أن يستكره أحد على ذلك، فإن الأفعال التي يأتيها المكره وهو في داخله رافض لها لا يثاب عليها، بل لا فائدة منها ولا حاجة لله بها، فالدين هو الإخلاص كما علمنا النبي صلى الله عليه وسلم. ويستدل هوفمان لقوله بانتشار الإسلام بسيف الحجة والبيان بدخوله إلى بلاد لم يدخلها جندي مسلم كالسنغال ومالي وغانا وتشاد ونيجيريا، فقد أسلم كل هؤلاء وغيرهم ضمن ما يسميه هوفمان الانتشار العفوي للإسلام، الذي هو سمت من سماته على مر التاريخ، وذلك لأنه دين الفطرة المنزل على قلب المصطفى صلى الله عليه وسلم. وأما اتهام الإسلام بالتعصب فيكذبه هوفمان بالمقارنة بين تاريخ وواقع المجتمعات الإسلامية مع تلك التي تتبع غيرهم. فالمسلمون لم يهدموا الكنائس في البلاد التي دخلت تحت سلطانهم دهورا طويلة كما في مصر والشام وتركيا وغيرها من البلاد، فالتسامح مزية المسلمين التي أرساها القرآن الكريم وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. وفي مقابله يتساءل هوفمان عن سر اختفاء المساجد من الأندلس واليونان والصرب بعد خروج المسلمين منها. إن الإسلام هو دين التسامح، وإن قال القائلون ما قالوا. نسأل الله عز وجل أن يثبته على الإيمان وأن يتقبل منه، وإلى لقاء يتجدد بإذن الله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.